اللي قلت لهم. السلام عليكم. سلام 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 سلام. واشن هي؟ واش هو؟ ولدي يبكي قالها اسمه. هذا شنو هذا؟ الميلتي سمارت. تحية شركة الميلتي سمارت يا وليدي. كريم ابو عزيز اهلا بك. فرغنا هذه شنو؟ يقرعج يقرعج يا وليدي. لا شوي نحطها. افتح برك افتح. لا لا هذا ماشي طبسي هذا. يا ودي انت ما تعافر. واش تعافر هذا؟ يا يدي ما توري لهمش هذه. خليها الغدوه. مفاجأة. شوف اجبد، شوف اجبد. بسم الله ما شاء الله. ورا ايمن ايمن. شوف وليدي السلعة شوف. 380. شوف السلعة. دي تليفون. وري لهم الكراطه اللي داخل، روح وري لهم الكراطه اللي داخل، روح برك وري لهم الكراطه اللي داخل، روح. اهلا يا واش ما نعرف، ما انا تاع live ما نعرف والله. بسم الله ما شاء الله. با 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 الله يبارك. يا حليل قبل المبكرة الشوف. يا حليل هيا السواد ليل هالي ما جاتش دات هذو. ايه هذو كانوا عندنا قبل، بصح كانوا عندنا في الدوري. الشبوبي الهبوبي الله يبارك. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. هكذا كاين فيه صغير وكاين كبير. عبد الله ما شاء الله. اصبر شوف اروح معايا شوف. صح هذا انا عجبني هذا. الله يبارك. والله عجبني هذا. ما توري لهمش هذا. فضحتنا فضحتنا فضحتنا. هذا زعما مفاجأة تاع الليل ولا؟ درناها لهم برك surprise. قلت لك وراه المفاجأة تاع 10000. يما خويتي شوف. يا شوف. صغير مازال. يا شوف شكرا. انا نقعد هنا على بالك ما نتحركش. ما نتحركش. قلت لك هذا وين تفكرت انا ولا كيفاش؟ هذا وقع حليب يا جماعة. يا ربي يبارك. بسم الله. ايمن شوف. الكاس غير منه تاع تشرب فيه. قسما بالله غير قليل. هذاك هو قليل وين تعجبني سلعة على بالك. قليل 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 قليل. شوف. اروح ايمن اروح. هذه قد ما تهدر لها لن توفيها حقها. إيه بصح شوف الحاج. راه يلمع. يما خويتي يما خويتي يما خويتي يما خويتي على السلعة. يما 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 على عنابة. يما على عنابة. ورا اصبر ظهرك. ايوه هذه يفتح لي نوري لهم هنايا. هذه افتح. كمل تمام كملت. يا فارس الحاج طاكوس. شوف شوف الطاكوس يا وليدي. شوف الطاكوس راه juste magnifique. صابر قارس البنان. هز هذوك هز هذوك عندي فزدوك. ارواح قهوة حليب. ايه هذه شنو هي؟ لا لا والاخرى وين راهي؟ ها يا البيتزا. افتح لي هذه اخو. بسم الله ما شاء الله. تقبل صلاة الجميع. بسم الله بسم الله. يا ودي كراهي يقطع فيها تقول لي جزرة. كاينه الكمية كاينه كاينه كاينه. الله يبارك. يسر يسر يسر. بكره نلحقوا المفاجأة. نوروا لهم واش كاين فيها كراطن هذا ولا ما كان له؟ ما كان له. خلي ما كان له خليها من بعد. تخافي في قلنا جماعة جبنا لكم affaire. هاي هذه تطرح كيما راهي برك والله الحاج. هي تطرح روحها. لا وري لهم وري لهم. ما توريش. خليها لل surprise. خليها لل بعد. وري لهم اصبر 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 اصبر. شوف الكراطن. افتح الكراطن كل كرتون ب couleur. زيدي هذا. كاين كاين كاين. ايوه شوفوا يا جماعة. شوف وري، اجبد اجبد ما تحب. شوفوا يا جماعه، شوفوا سمة الجملة قداه دير. هذه سمة الجملة 11000، هذه سمة الجملة 11000. ايوه، وكاينه الكبيره، كاينه صغيرة وكاينه كبيرة وكاينه ال moyenne. راح نديروها لكم سومه واحدة على بعضها direct. افتح، شوف la couleur الشابة هذه. هاي déjà قالش الاخر لميتها على مولاها، هاي بيها بسومه الجمله. نجيبوكم غير les affaires بربي ان شاء الله. هاي هذه خليها لي هكذا، ما تنحيهاش الحاج، باه يشوفوا سومه الجملة كذا. كان دير 11000، 12000، وتوصل للمشتري ب 15000. راح ندير لكم فيها السعر بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله، باذن الله. لازم غدوه كامل سطيف كنت تدي من هذا الكرافه هذه، تعقبوا بها رمضان وامورات وكذا ومنها. شوف la couleur، فيها بزاف les couleurs، بزاف les couleurs يا واسمك. ها يا جماعه، شوف خريده منظمة بربي ان شاء الله، تفرح بها نسيبتك، يرحم والديك. هذه كنت تدي هكذا ست حبات لنسيبتك، هذه مش تفرح بيك؟ تفرح ولا ما تفرحش؟ تفرح بيك. خلاص، ها تعيش هاني وسعيد واموراتك واضحين ومنظمين. 10,000 للحبة، 6 ب50,000، 6 ب50. باطل. احسب لي 6 ب50 قداه طيح لهم مسمى تسقام لهم 8000. ام خويتي، هاي سمة الجملة يا جماعة، ربي يخلف على مولاها مسكين، والله غير خسر فيها فايجة تاع سوارد. الله غالب، واش راح نديرو، هذه هي الحياة. 10,000، 6 ب50,000، تدي six pièces direct، 6 ب50,000 يا جماعة. 10,000، 6 ب50,000، ارحي ما يباتش. صاي الكمية بسم الله ما شاء الله راهي متوفرة، كاين حوالي 50 كارطون بربي ان شاء الله. هذه كمية اللي قدرنا نوفرها كاينة غدوة ان شاء الله. مرحبا بكم زبائننا الكرام. هذه ما نوروهاش déjà دوك، مش وقتها، بعد في الله. الطاجين المروكي راه متوفر، جبنا لكم تاع 100,000. ايه قلوشي راه دير هذاك طاجين، راه وفرنا لكم ثاني منه كمية. الغرفية هذيك. غدوة الدبزة، الدبزة بربي ان شاء الله تنور. واشني هذا؟ اسكت، شي هذا؟ ضحكة ذي ولا شنو هي؟ انا نروح ونرجع لهذه الغرفية يا جماعة. هو وش بيك؟ كاين توصيل المسيلة؟ ما كاينش توصيل يا جماعة. التوصيل، شوف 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 شوف، انا نقعد هكذا برك، نقعد هكا direct. او ندخل ثم نجيب بالتليفون direct ونجي. ضربوا جن قالت لك. ها والله غير مش غير ضربوا جن، هذا قاعد قدام الطواليت يدير هكا، bien sûr يضربوا جن. ديرنا التوصيل service هذا، ما عندناش توصيل يا جماعه، الله غالب. شوف طراش القضية الله. ايه الكرافه جماعة اللي جاو اليوم ما لقاوهاش، الكرافه البومبي انا وفرناكم منها كريطنات بربي ان شاء الله. هذه اللي كاينه، المهم منا وروح بربي ان شاء الله، راه ما تخصناش هذه باذن الله، كاينه كل يوم نحطوكم شوية. شوف وراه العفسة الشابة يا انت الشباب الحاج، قلت لك علاش تغزل فينا؟ ها الله غالب، الله غالب، الله غالب، الله غالب، الله غالب. ورا ال service اللي نشعو صابر وراه. quatre pièces يا وليدي، هذه من بعد، هذه خليها من بعد. top top ما شاء الله. هاي يا جماعة تهلاونا في رواحكم، بعد ان شاء الله ندير لكم فيها live مشكشك حوالي 10، 10:30 باذن الله. نبداوكم في live منظم، حوالو باهيين، امور واضحة. السلام عليكم.